الدار والسلام. غادي نبداو الدرس بواحد القصه يا الاخوات. هادو جوج ديال الجيران مده ما تشافوش، مده ما تلاقاوش، كانوا جيران لمده طويله ومن بعد تفرقوا. واحد بدل المكان ديالو وسكن في واحد الحي جديد، والاخر بقى في ديك الدار القديمه ديالو. فبعد مده طويله تلاقاو في الشارع واحد النهار. دار واحد تيهضر مع الاخر، قالوا يا ابا عبد الله فين هاد الغيبه؟ هادي شحال ما شفناك. ايوا عقل فيها ملي رحلتي ما عاودتي لا زرتيني ولا شفتيني ولا قلبتي فيا، زعما كانت الجوره طيبه. قال له الجوره ديالك عمرني ما لقيت بحالها، كنا حباب وخوت وتنتحبوا في الله، عمرني ما نساك، الله يجازيك بالخير عليا. ايوا قال له مالك عمرك ما زرتيني؟ قال له خويا واه سكت، مشيت وسكنت في حي اخر، قلت لكم ما لقيتش بحالك، ولكن باش مشغول انا مشغول بالبني. حتى البني يا خويا بنيت واحد الدار وراني قربت نكملها، ما بقى لي والو، ولكن راه البني هلكوني الخدامه، النجار حمقني والصباغ طرطقني والحداد هدني وزلايجي سطاني والبنا يشيبني، هلكوني وقتلوني. قال له انا مشغول بهذا البني هذا من النهار اللي بديت نبني هذا الدار بالليل وبالنهار. في الليل واخا كنعس وكنمشي نرتاح تنبدا تنحلم بها، فوقاش غادي يخرجوا الخدامه وفوقاش غادي نسكن فيها ومفقوس بالليل وبالنهار. وفي النهار كنخرج تنسبق من الخدمه، وبعض المرات تنخلي خدمتي وتمشي نجلس مع الخدامه، حيت الا غبت ما تيخدموا ما تيديروا والو. ومراتي وولادي حتى هما هي تندخل للدار كتسلط بيا المراه. ايوا فوقاش غادي نروح له؟ ايوا كملتي ولا مازال؟ شنو دار جلايجي؟ شنو دار النجار؟ والولاد حتى هما لا حديت اليوم الا هذا البني هذا. ايوا قال له اش غادي نقول لك، هذا الشيء اللي شاطني عليك وهذا الشيء اللي مخليني ما كنزورك شيء وما كنمشي حتى عند شي واحد، لا الحباب ولا حتى واحد، ما يبقاش فيك الحال. وكلشي قال له شحال الديون عليا وشحال قبت ديال الكريديات وشحال الديون باش غادي نبني هذه الدار هذه. ولكن قال له طلعت مع اعتبرها فنه تتحمق، خصك تمشي تشوفها. قال له بصحتك. قال له اللي شافها تعجبه. وكاع راني بقيت تنفكر مع راسي، بقوت لي الناس عجباتهم، تنقول علاش اللي ما نكملهاش ونبيعها ونربح فيها ونمشي عاوتاني نبني وحده اخرى. قال له غادي تبقى انت دائما من دار لدار مشغول ديما بهذا البني هذا؟ قال له واش غادي ندير؟ لان جات مزيانه وعجبات الناس غادي تجيب الثمن، وعلاش لا اللي ما نبيعهاش ونعاودوا نربح فيها ونبيع وحده اخرى ونشري وحده اخرى؟ انا زعما هادشي اللي تنفكر فيه. ايوا المهم قال له قول لي انت كي بقيتي؟ باقي في ذاك القفي الساكن فيه اللي كنتي حداك فيه؟ باقي في ذاك القفي الساكن؟ قال له باقي تما، ولكن حتى انا قربت نرحل، حتى انا مشغول بالبني، حتى انا تنبني. قال له اييه مزيان. ايوا بصحتك يا خويا تستاهل. وفاين فين عندك المحل؟ قال له في واحد البلاصه غزاله نقيه وبيضه وجميله ونظيفه وموقره ومحترمه، كلها ورود كلها زهور كلها خضار، ما فيها لا مشاكل لا حتى شي حاجه. قال له تستاهل والله الا شوقتيني. مزيان. ايوا قال له شحال دفعتي فيها؟ هادشي غالي ولا رخيص؟ قال له على قد حالي كندفع جوج بجوج. مزيان. ايوا قال له حتى انت تعاملتي بالقرض؟ حتى انت يا خديتي القرض؟ قال له حتى انا تعاملت بالقرض. ايه واش غادي ندير؟ ايوا قال له واش غادي نقول لك، دوز دابا تشوف معايا داري، دوز باش تفكرها لي حتى نتايا ولا تعطيني شي ملاحظات، انا تنثق في الذوق ديالك، يلاه معايا. قال له هو دابا يلا. ركبوا مشاو في السياره، داه للدار ديالو اللي بنا وبقى تيوريه. قال له شوف الجرده بعدا كي دايره؟ قال له غزاله وموسعه ومعتبره بصحتك. دخلوا بقى يوريه في الصالونات. قال له هاد الصالونات دابا رجعوا تيديروا هاد الشيء المحلول، ما بقاوش البيبان، عندك تكون انت درتي البيبان. قال له لا انا معليا بواب، حتى انايا ما كاينينش البيبان، داكشي محلول ومطلوق. ايوا قال له دوز تشوف الصالونات انت شحال واسعين، يلاه نوريك البيوت ديال الدراري والبيوت ديال النعاس، كل بيت بالحمام ديالو، حتى المساعدات درت لهم البيت ديالهم، درت لهم الحماحم ديالهم. وانت يا قال له شخبارك مع هذا الحماحم؟ قال له انا الحماحم صافي ما عطاه خيط من مخيط. فهمتوا الاخوات؟ ايوا حتى بقى يساريه في الدار وبقى يوريه هو فرحان بها غادي يطير بها. ايوا حيت خرجوا ويدعوا. قال له فوقاش نجي انا نشوف دارك؟ قال له فوق ما بغيتي خلط عليا. قال له اشنو نجي عندك غدا في الصباح؟ قال له وعليه مع 9:30 ولا 10 دوز عليا تلقاني ان شاء الله مسالي نمشي انا وياك. قال له واخ. مشى السيد لدارو، عاود لمراته عاود لولادو وقال لهم راه غدا غادي يجي باش يشوف الدار، ولكن قال لولدو شوف حيت يجي يجلسوا في الصالون وقول له با راه مشغول مع البنايه، هو في واحد البيت راه مع البنايه، هو غادي يسالي ويجي لعندك. داكشي اللي كان لا غدا في الصباح دار ديك 10 وهو يدق الراجل. حلوا الولد دخلوا للصالون، قال له هو با غادي يجي راه مشغول. قال له اش يدير؟ دار معايا 10 ودابا شنو تيدير؟ قال له مشغول، هو مشغول بالبني حتى هو غادي يسالي مع الخدامه ويجي لعندك. بقى تيتسنى شي شويه وهو يجي لعنده. قال له صاحبي خليتيني كنتسنى ياك لاباس تجيب الخدامه حتى للدار نتايا؟ قال له فين ما مشينا الخدامه كاينين والهضره على البني كاينه، واش غادي ندير؟ ايوا قال له وريني يلاه نمشيو نتفرجوا دوز نخرجوا دابا نشوف دارك. قال له يلاه تبعني. ايوا هو غادي يبيع حتى شافو تيدخلوا لواحد الغرفه بيت. قال له فين غادي دابا مالك؟ خلينا باب الدار لهاد الشيء فين دايني؟ قال له يزيد معايا يزيد تشوف دوز على الحاج. حتى دخلوا وراه البلاصه فين تيصلي، المصلى ديالو والمقرأة ديالو والمصحف ديالو. قال له هنايا خوك تيبني. قال له كيفاش تبني هنايا؟ تضحك عليا اش تقول؟ قال له لا انا تنبني وانت كتبني، انت كتبني للدنيا وانا تنبني للاخره.
اما البني هو البني، انت مشغول وانا مشغول. وقلتي لي واش غاليه ولا رخيصه؟ قلت لك تندفع جوج بجوج، جوج الركعات في جوج الركعات. وقلتي لي واش حتى انت خدرتي القرض؟ انا حتى انايا قرضت الله سبحانه وتعالى، ربي تيقول لنا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له اضعافا كثيره. ايوا انا قال له مع الله خدام ومع البني خدام ومشغول به بزاف بالليل وبالنهار. ودابا فاش جيتي وخليت ولدي ودخلك وخليتك تتسناني، راني نيت مع البني كنت مصلي الضحى. قال له الضحى كيفاش شنو هي الضحى؟ قال له ما في خبارك انت ما سايقلاش الخبر، تنصليو الضحى باش تنشكروا الله على النعمه ديال العافيه، تتصلي جوج ولا 4 ولا 6 ولا 8 وكتوصل حتى ل 12 الا بغيتي. قال له انا خويا هادشي فاش تنبني وهذا هو شغلي الشاغل والحمد لله اللي ربي بلاني بهذا البني هذا وماشي بالبني ديال الدنيا الفانيه. وقال له شوف يا ابا عبد الله انت راك عندي عزيز وراه شحال هادي وحنا مجاورين، بركه خويا ما تبقى مفتون بالدنيا. شحال فاتك ديال القيام وشحال فاتك ديال الصيام وشحال ديال تلاوه القران وشحال من حجه ومن عمره ضيعتي وشحال من مناجاه وخلوه مع الله سبحانه وتعالى، شحال من خطوات في سبيل الله واعمال صالحه ضيعتيهم وانت مشطون هنا بهذه الدار الفانيه، تتعمر دنياك وتتخرب اخراك. قال له كون ما كنتيش عزيز عليا ما نقولكش هذه الهضره، ماشي شغلي فيك، ولكن حيت سمعتك عجبك الحال وغادي تبيع هذه وتعاود تشري وحده اخرى وتعاود تخيد فيها، هنايا فين تفقست عليك وتخلعت عليك. واخويا راك بحال خويا، قيل راسك من هذا الشيء وسكن في ديك الدويره ديالك، ونوض الا بقى لك شي حاجه من العمر تشمر وتخدم وبركه ما تبقى تدير هذه الممتلكات غادي تخليهم الاولاد واش يرحموك عليهم ولا ما يرحموك شيء، راه ما غادي ينفعك غير عملك والعمل الصالح ديالك. ايوا عاد بدا تيعنقو وقال له اخويا عندك الحق انا مشطون. قال له على تيسحبك تصوم حتى الفجر ماشي الا نقوم الليل، تيسحبك عمري كنصوم حتى شي نهار من غير رمضان ولا عمري كنساني نذكر الله، الناس تذكر الله. قال له سيادي كيذكروا الله وانايا شحال عطيت لهذا الخدام، شحال باقي تيسالني، غادي يجيني في العشيه لحداك شحال خصني نخلصو. هذا قال له باش فمي يرطب وهذا الشيء باش تنقلبي في الفلوس والحسابات والابناك وشحال تيسالون. فهمتوا الاخوات؟ اذا هذا درس يا الاخوات تعلموا واحد الصديق من صديق ديالو بانه الاكثريه ديال الناس بحال هكا، الاكثريه ديال الناس تيبنيو الدنيا، الاكثريه ديال الناس تيقلبوا على الاقامات وتيقلبوا على اللي في شي اقامه تيخرج منها الاقامه احسن منها ولا الفيلا ولا الفيرما ولا القصر ولا هذا. ولكن غادي نديو معنا شي حاجه ماشي حرام اننا نبنيو الدار ديال الدنيا، ولكن ما تشطناش وتشغلناش اكثر من القياس ونبقاو ملهيين معاها حتى يفوت الفوت ونمشيو لعند الله ونلقاو راسنا ما بنينا حتى شي حاجه للاخره. فكيف تنبنيو الدنيا نبنيو الاخره، وكي تنخدموا هنايا نخدموا في ديك الدار الباقيه. لذلك يا الاخوات قلت لكم العنوان ديال الدرس دار السلام. دار السلام كيف يقدر قدر دار غرسها الله بيديه وجعلها مقرا لأحبابه وملأها من رحمته وكرامته ورضوانه، ووصف نعيمها بالفوز العظيم وملكها بالملك الكبير، وأودعها جميع الخير بحذافيره وطهرها من كل عيب وآفة ونقص. أخواتي يعجز اللسان، ما كاينش الكلام باش نوصفوا الجنه. ربي قالنا مثل الجنه التي وعد المتقون، هي تيمثل لنا باش يقرب لنا العقول ديالنا باش نفهموها. اما هي كيف وصفها سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام فيها ما لا عين رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اذا الكلام باش نوصفوها ما كاينش، دار خلقها الله سبحانه وتعالى وصنعها سبحانه وتعالى وشيكها هو وقدها هو، كيفاش غادي يكون الجمال ديالها والاناقه ديالها وش من ذوق هذا باش راه مصوبه هذه الدار هذه. فهمنا الاخوات؟ فاللي باس بها فاز بالفوز العظيم. أرضها وتربتها المسك والزعفران، سقفها عرش الرحمن. الأرض ديال هذه الجنة يا الأخوات الأرض ديالها شنو هي؟ مسك وزعفران، والسقف ديالها هو عرش الرحمن. كاين دابا في الدنيا يا الاخوات كتشوفي شي سقوفات ديال الخشب وش من نقيش وش من زغرافه، وكتشوفي القبص وكتشوفي السقف كيمشي ويجي وكيتحال، وكتشوفي البلكويات والدنيا مشرعه ومحلوله على الجراضي وانت جالسه بحال اللي جالسه في الفضاء الطلق، وهذا الشيء كله في الدنيا. فإلا كانت هذه الدار الدنيا صمموها ناس ومهندسين والناس بالذوق ديالهم داروا ديور تتحمق وكتسطي كيبقى الانسان مبهوط فيها، فكيف بدار صنعها الله سبحانه وتعالى بيده سبحانه. فهمتوا الاخوات؟ اذا واش من شيكي واش من اناقه ما عندها حتى مقارنه مع الدار ديال الدنيا، وليلها غادي يعمل العاملون. سقفها قلنا عرش الرحمن، بلاطها المسك الاظفر. هاد الغرف ديال الجنه والقصور ديال الجنه ما مصغباش بالياجور وبالسيما وبالحجر وبالكاميونات اللي كيجيبوا الرمله، لا، مصغبه يا الاخوات طوبه ديال الذهب وطوبه ديال الفضه، لبنه من فضه ولبنه من ذهب، وباش مقبوطه الذهب مع الفضه باش مقبوطين بالمسك الاظفر. حصباؤها اللؤلؤ والجوهر، انت كتمشي فيها مالين الجنه تيمشيو فيها وهما كيصدموا على لؤلؤه والجوهر
كيفاش هذا الشيء كله؟ باش يوريك بانه حتى حاجه ما كتغلى على المؤمنين، ربي كريم واجود الاجودين سبحانه واكرم الاكرمين. تيوريك تيقول لك الا صدمتي على اللؤلؤه وعلى الجوهر شنو غادي تكوني لابسه، وكي داير التاج ديالك، وكي دايره المضمه، وكي داير داك الشيء كيفاش مشيكين الحوايج ديالك وباش منبتين حوايجك. فهمنا الاخوات؟ نعم. بناؤها لبنه من فضه ولبنه من ذهب. من صممها؟ من صممها يا الاخوات؟ اذا بلا تعب، بلا نصاب، بلا مهندس، بلا ورق، بلا كد، بلا اجتهاد، بلا ما يطير لك النعاس، بلا ما تقيلي مبقوصه مع الخدامه، ركعتين في جوف الليل يا الاخوات بصدق واخلاص وخشوع وتبتل بين يديه وافتقار الى الله تدركي بهم غرفه في الجنه في هذا الجمال اللي ذكرنا عاد دابا. فهمتوا الاخوات؟ يعني قيم فيه شيء كثير والصيام شيء كثير وتلاوه القران كذلك، فخصنا هي نجتهدوا وان شاء الله ربي كريم معنا بزاف. ما فيها شجرة إلا وساقها من ذهب وفضة. حيت تقولي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، كيغرش لك هو نخلة وشجرة في الجنة. كي دايره الجنة يا الأخوات ما كاينش الخشب لا من حطب والخشب، ما كاينش الخشب وما كاينش الحطب، بل من الذهب، الساق ديال الشجرة ديال الذهب. ما فيها شجرة إلا وساقها من ذهب وفضة لا من الحطب والخشب، ثمرها كأمثال القلال ألين من الزبد وأحلى من العسل. سبحان الله. شتي الثمرات ديال يعني الفواكه اللي كتدلى من الشجر ديالها كي دايرين، ماشي التفاحه ماشي هي التفاحه، والنقاصه ماشي هي النقاصه، هي كتشبه لها، هي كتسمعي بحالها. اما هي يا الاخوات لا في الكبر ولا في الحجم ولا في اللون ولا في المذاق ولا في الملذه، شي كبير وشي كبير. سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام واحد النهار وجالس مع صحاب ديالو وشافوا بحال الا تيدلي يدو تيعاود يجرها ويعاود يمد يدو ويعاود يجرها. قالوا له اش تدير يا رسول الله؟ قال لهم بل لي بحال لا عنقود من الجنه، كون وصلت له يدي وكتفتو، لو كان ياكلوا منه اهل الدنيا ياكلوا غير شويه منه، لو كان ياكلوا اهل الدنيا كله ما يتقاضاش. كيفاش دايره العنبه يا الاخوات وكي داير العنقود وشحال كبير، قلنا ياكلوا منه موالين الدنيا كلهم وما يتقاضاش العنقود. اذا كي داير هذا الشيء الله اللي عالم به. هنا تيفسروا لنا في القران وفي السنه غير باش نجتهدوا ونشمروا، اما الحقيقه ديالها ربي اللي عالم بها، صانعها وخالقها وبارئها سبحانه وتعالى. إذا من غرس هذه الأشجار ماشي البستاني، ماشي البستاني اللي عنده الذوق، بل أنت يا الأخوات، أنت كل وحدة فينا. أنت واخا تكوني فقيرة وتكوني مرأة كبيرة وتكوني يعني لا يؤبه بك وأنت حتى شي واحد ما عطيك قيمة، وأنت عند الله شتا تغرسي من شجر، وشتا يبنيو لك من غرف الملائكة، وشتا يبنيو لك من دور الملائكة، باش بداك اللسان يا الأخوات، بديك الأعمال الصالحة، بداك الاجتهاد وداك الكد ديالك إن شاء الله. ورقها أحسن ما يكون من رقائق الحلال. الشجر دابا الشجر كيفاش دايرين الورق ديالو؟ ماشي الورق بحال هكا النبات يا الأخوات بحال اللي كنشوفوا في الدنيا، قالك بحال الا قبتي شي تقشيطه ديال الحرير، شي توب ديال الحرير رهيف تيصوت غير بوحدو كيطير غير بوحدو، وقطعتيه بحال هكا كاين الورق ديال الشجر بحال التوب ديال الحرير اللي تتصوتي فيه كيطير غير بوحدو. سبحان الله. نعم ماشي ما تقوليش نبات. ورقها احسن ما يكون من رقائق الحلل، ديك الحلل ديك اللي رقيقه وخفيفه وزوينه وكلها حرير، هكاك الورق ديال الشجر. انهارها من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى. ولاحظي هنايا حاجة، ماشي نهر واحد، ماشي نهر ديال الحليب ولا ديال العسل ولا ديال الخمر، بل هي أنهار. والأنهار يا الأخوات ما عندهاش الحفتين، يعني ماشي النهر عنده مشدود من هنا ومن هنا باش ما تيفوحش باش ما تيتهرقش، مقبوط من عند الله، واقف من عند الله، حد الله سبحانه وتعالى، بحيث الحاجز اللي غادي يحيد لك المنظر ديال شي حاجه ما كاينش. فعينك تتحليها كتشوفي الانهار كثيره والمياه كثيره والعيون كثيره. وهنايا تلاحظوا يا الاخوات الا سافرنا شي نهار نقيلوا في الطبيعه ولا في فران ولا في شي هذا، الا ما كنتيش حدا الماء ما تعجبكش الحال، تتبغي البريصه اللي حدا الماء وحدا الشجيرات وحدا الخضوره وحدا الغاز وحدا ياك الاخوات. فالجنه باش تطمئني كيقول كلها مياه، كلها انهار، كلها عيون، كلها شلالات، كلها خيرات. وكي داير هاد الانهار هذا ماشي دقه الماء، هادي تصوري الانهار ديال الحليب، الانهار ديال العسل. هنا ما كنلقاوش رابعه ديال العسل مصفيه ونقيه وخالصه وما ممزوجاش بشي حاجه، تتمناها وكتشريها بالثمن ومصاب تلقايها وتتخليها غير للدواء. تماك الانهار تعومي فيها ولا تشربيها ولا تجلسي قدامها ولا تمتعي بها، الخير كله حتى واحد ما يحيدها لك وحتى واحد ما يمنعك منها ان شاء الله برحمه الله سبحانه وتعالى. طعامهم طعام اهل الجنه فاكهه مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وبدلنا بالفاكهه كي تيقول لنا العلماء باش ناكل الفاكهه باش ديك الساعه كتهضمها المعده وكتسري فيك في دوك العروق ديالك وكتتقوي بها، ومن بعد عاد تاكلي شي حاجه اللي تقل منها وهي لحم طير مما يشتهون. اذا اخواتي تما قلنا الفاكهه لا مقطوعه ولا ممنوعه ومنوعه ومشكله، واذا كليتي فاكهه ما كايناش بحالها في اختها ولا في المذاق ولا في اللون، الشجره وحده ولكن فيها الانواع كثيره ديال الفواكه.
ومن بعد اللحم ديال الطير يا الاخوات تكوني جالسه يخير الطير بين يديك، محشو ولا مقلي ولا مشوي، كتاكليه وكتشبعي منه وكيجمع ضمور والريش ديالو عاود يمشي يطير في الجنه. ما انت طيبتيه، ما انت ريشتيه، ما انت درتي له العطريه ديالو وخليتي فيها يرقد فيها، ديك الساعه تيجي قدامك تتاكليه وكتشبعي وكينوض يجمع الريش ديالو عظمه ويطير في الجنه برحمه الله سبحانه وتعالى. شراب اهل الجنه التسنيم والزلجبيل والكافور. قلنا عيون كثيره كلها حلوه وكلها احلى من العسل وكلها ابيض من اللبن وكلها اطهر من الماء. سبحان الله. انيتهم فاش غادي ياكلوا؟ آنية الذهب والفضة في صفاء القوارير. عندك يسحب تما كاين التبصيل ديال الوداع ولا كاين التبصيل ديال الميكا ولا كاين التبصيل ديال الاخوات، كلها الاواني اما ديال الذهب واما ديال الفضه. فمعليش الا كليتي في شي تبصيل مفروم مثلا، كاين اللي تيتكبر وتيقول لك ايوا صافي انا ناكل في التبصيل المفروم، ايوا علاش؟ هزي عليا داك الشيء، هزي بدي عليا داك الشيء، وراه التبصيل مقيوس غير شي شويه، تيقول للمراه سيري ترميه في الزباله، واش تحطي لي انا التبصيل المفروم؟ هادشي كله من الكبر ومن العجرفه يا الاخوات. وكاين عاوتاني اللي مترف بلا قياس تياكل في هاد الاواني ديال اللي غاليه بزاف، فاحنا تنقولوا لا ضرر ولا ضرار، لا افراط ولا تفريط، بشويه القصد ديال الاخوات في الغنى وفي الفقر. فنخليو حتى نتمتعوا ان شاء الله بهذا الخير وناكلوا في الطباصل. غادي تاكلي في الطباصل ديال الذهب، وغادي تاكلي بالمعلقه ديال الذهب، وغادي تاكلي بالمات ديال الذهب. سبحان الله. مره الذهب من الفضه، مره ممزوج ما بيناتهم، ما بين الذهب وما بين الفضه، لانه على كل شيء قدير سبحانه وتعالى. فقلنا غادي يفشش مالي الجنه، غادي ينعمهم، غادي يعطيهم اللي ما عمرهم ما كان تيخطر لهم في البال. أما عن سعة أبوابها فبين المصراعين مسيرة 40 من الأعوام، ولا يأتين عليهم يوم وهو كضيض من الزحام. الأبواب ديال الجنة يا الأخوات كاينين 8 ديال الأبواب ديال الجنة، 8 أبواب، وغادي يجي النهار فين يكونوا عامرين عليهم الزحام، ولكن واخا بالزحام غادي يدخلوا مالي الجنه ان شاء الله، وما فيهم لا حسد ولا حقد ولا سبقتيني ولا غادي نسبقك ولا بعد مني ولا هذا، متحابين ومتاخين وكل شيء غادي يدخلوا، بحيث غادي ندخلوا من البيبان ديال الجنه ان شاء الله. كل واحد عارف القصور ديالو فين جات، والغرف ديالو فين جات، والخيام ديالو فين جات، والحور ديالو اللي كتسنى. حتى واحد ما غادي يبقى تيتسنى عاد انت خديتي لي ولا انا سبقتك ولا ساروتي هذا ولا ماشي ساروتي هذا الشيء، ما كاينش كله في الجنه ان شاء الله. واخا الاخوات نعم. اما ظلها ففيها شجره واحده يسير الراكب المجد السريع في ظلها 100 عام لا يقطعها. شجره وحده تمشي تحت منها 100 عام وما تقطعيش الظل ديالها. فكيف بكل واحد؟ ماشي ملايير ديال الشجر، ماشي شوفي شحال ما بغيتي تغرسي غادي تغسل. ما حد هاد اللسان كيسبح وكيكبر وكيوحد وكيحوقل وكيصلي على سيد النبي وكيدير الخير وتيقول الكلمه الطيبه وتيامر بالمعروف وتينهى عن المنكر، وهو كل معروف صدقه، والصدقه هي الشجره في الجنه ان شاء الله. فهمتوا الاخوات؟ فكتري ولا قللي ولا زيدي ولا نقصي، شغلك هذاك، انت اللي كتغرسي، انت اللي كتخدمي، انت اللي كتبني. داكشي باش تنقول لك ما تضيعيش الوقت، ما يمشيلكش العمر في الخوال الخاوي، عوت ما يمشي هذا اللسان يتيه في الغيبه وفي النميمه وفي الكذوب، خليه شيكيه وقديه وزوقيه وزينيه وطيبيه بالتسبيح وبالتهليل. وكل تسبيحه قلنا راه هي شجره في الجنه، الساق ديالها ديال الذهب، والظل ديالها تمشي تحت منه 100 عام، والثمار ديالها ما تتقضى ما تتفنى، لا مقطوعه ولا ممنوعه. فأدنى أهلها يسير في ملكه وسروره وقصوره وبساتينه مسيرة 2000 عام. الأخراني اللي غادي يدخل الجنة غادي يمشي في القصور ديالو، في البساتين ديالو، في الغرف ديالو 2000 عام وما يقطعهمش وما يساليهمش. أما خيامها وقبابها فالخيمة الواحدة من ذرة مجوفة طولها 60 ميلا في السماء. الخيم ديالها يا الأخوات، الخيمة ماشي بحال هذه الخيمة، الخيمة هي لؤلؤة مجوفة. سيدة خديجة رضي الله عنها وأرضاها جاء سيد النبي عليه الصلاة والسلام تيبلغها السلام من عند السلام سبحانه وتعالى، قال لها يا خديجة راه جبريل عليه السلام جاب لك السلام من عند الله سبحانه وتعالى، راه رب العزة تيسلم عليك. شوفوا الذكية كيفاش غادي تجاوب، قالت له سبحانه وتعالى هو السلام ومنه السلام، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. نعم. وقالت له وعليك وعلى جبريل السلام. بشرها جبريل وقال له قل سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يبشرها بأن ربي تيبشرها ببيت في الجنة من قصب لا نصب فيه ولا وصب. القصب شنو هو؟ اللؤلؤة المجوفة. هكا هاد الخيم ديال الأخيرة إن شاء الله ديال الجنة قلنا بحال اللؤلؤة المجوفة، طول ديالها 60 ميل في السماء. علاليلها وجواسقها غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار.
دابا مالين الجنه كيدخلوا للجنه، ولكن الجنه درجات يا الاخوات، ما بين الدرجه والدرجه راه مسيره طويله، فتيدخلوا للجنه وتيبداو يهزوا عينيهم ويشوفوا مالين الغرف الفوق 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 الفوق. وهاد الغرف شكون ماليها؟ اللي قاموا الليل واللي صاموا النهار واللي صبروا واللي احتسبوا واللي رضاوا واللي طاعوا واللي حبوا الله واحد الحب شديد، تعطيهم ربي هاد الغرف سبحانه وتعالى. اذا العلالين هي الغرف والجواسق هي الغرف، من فوقها غرف مبنيه تجري من تحتها الانهار. فين ما طليتي كتشوفي الانهار، كل شيء شلالات وكل شيء، من اي بنك ومن اي شرجم ومن اي باب تطلي في الجنه كتلقاي الانهار تجري من تحت الجنه. نعم. اما ارتفاعها فانظري الى الكوكب الطالع في الافق الذي لا تكاد تناله الابصار. لباس اهل الجنه الحرير والذهب، ما كاينش الكتان، ما كاينش الصوف، ما كاينش الثوب الخشين، ما كاينش هذا تيترك، هذا ماشي هو هذاك، هذا مخلط بالنيلو، كل شيء حرير، كل شيء حرير. الحرير كاين السندس وكاين الاستبرق، من فوقك حتى لتحتك غادي تلبسي الحرير، ماشي تكشيطه وحده، 70 تكشيطه ان شاء الله. وغادي يبان المخ ديال الساق ديالك من تحت 70 حله، ومن تحت العظام ديال رجليك غادي يبان المخ للزوج ديالك. سبحان الله. فراشها من استبرق مفروشه في اعلى الرتب، الفراش حتى هو د الحرير، والدخلاني ديالو ديال الحرير، كل شيء حرير، الستائر الريدويات ديال الحرير، الفراش حرير، انت لابسه الحرير، كل ما في الدار كله حرير وذهب وفضه وكريستال. سبحان الله. هادشي تيشوق الجنه يا الاخوات ولا لا؟ اكيد. ارائكها الاسره وهي مزرزره بازرار الذهب فما لها من فروج ولا خلال. الارائك يعني الكنبيات، علاش غادي يجلسوا اهل الجنه؟ حتى هي باش مطروزه، كي تنقولوا منبته بالذهب ومنبته بالجوهر ومنبته باللؤلؤ ومنبته بالانواع ديال الحجاره الكريمه. وجوه اهلها وحسنهم على صوره القمر، اعمارهم كابناء 33 على صوره ادم عليه السلام ابي البشر. كل شيء غادي يكون صغير تماك، ما كاينش المراه الكبيره ولا الرجل الكبير ولا كل شيء. الاخوات 33 سنه شباب على طول، والوجوه بحال اللي تقولي صوره ديال القمر ليله البدر. شنو تيسمعوا اهل الجنه؟ سماعهم غناء ازواجهم من الحور العين، واعلى منه سماع اصوات الملائكه والنبيين، واعلى منهما خطاب رب العالمين. شنو كيسمعوا الناس تماك؟ ما كاينش الموسيقى الماجنه وما كاينش الاغاني الكلمات ديالها الساقطه. الراجل كيتغنى وكيتمتع وكيتلذذ بالصوت ديال مراته كلامها كانه غناء، كانه شعر، كانه موسيقى عذبه. هذا هي الصوت ديالها العادي، لان ربي غادي يخلقنا في واحد الخلقه جديده يا الاخوات ان شاء الله. ان انشاناهن انشاء فجعلناهن ابكارا عربا اترابا. نعم يا الاخوات. اذا غادي يسمع كلامها حلو، كلامها مشيك وكلامها منقد، بلا ما عاد تعلم ولا عاد تدرب راسها ولا تشوف كيفاش دير انها تخضع بالقول ولا هذا. ربي غادي يعطي هذاك الشيء من عنده، غادي يرجع عندها ان شاء الله جبيله هي هكاك دايره ان شاء الله، كلامها كله حلو بحال اللي كتغني له. فكلام غناؤهم سماعهم غناء ازواجهم من الحور العين، وحسن منه واعلى منه سماع اصوات الملائكه والنبيين، وفوق منه خطاب رب العالمين. سبحانه. فاخواتي اللي بغى هذا الخير خصو يمنع السماع ديالو من الاغاني، ياك وداك الكليب اللي تيقيلوا تيديروا في التلفازه وديك المناظر الساقطه، والانسان يحافظ على السمع ديالو وعلى البصر ديالو وعلى النطق ديالو وعلى البطش ديالو والمشي ديالو، باش ان شاء الله ياك الاخوات يتمتع بهذا الخير اللي من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه ومن جنسه. مطاياهم التي يتزاورون عليها نجائب إن شاء الله مما شاء الله تسير بهم. مطاياهم التي يتزاورون عليها نجائب إن شاء الله مما شاء تسير بهم وحيث شاءوا من الجنان. شنو غادي يركبوا؟ هم غادي يبغيو يتزاوروا شي يمشي عند شي. كاينه شي طوموبيلات تماك؟ ما كاينش طوموبيلات الاخوات، ما كاينش المازوت تما، وما كاينش ليسانس تما، وما غاديش تمشى بالضو تما ولا بشي طاقه اخرى، لا تماك يا الاخوات. الله اعلم كيفاش هاد النجائب وكيفاش هاد المراكب كيفاش غادي يركبوا مال الجنه باش شي يزور شي. نقدروا نتخيلوا بانه بساط تتركبي عليه وكيطير بك، بحال داكشي اللي كنشوفوا في دوك الصور المتحركه، بحال كي تيركب على الدين وتيركب معاه ياسمينه ياك الاخوات، وتيبقى تيطير بها من جهه لجهه. نقدري تصوري راسك بانه غادي تركبي وركبوا معك الاهل ديالك وتمشي تزوري عاوتاني مثلا امهات المؤمنين، تمشي ان شاء الله تشوفي نبي من الانبياء، ها انتيا العشيه هناها، الصباح هناها، 5 سنين هناها، 10 سنين هناها، 20 عام هنا، لان هذا الخلود في الجنه يا الاخوات. فهمتي؟ اذا كيفاش المطايا ديالهم التي يتزاورون عليها وغادي يزوروا الناس، وشي غادي يشوف شي، وشي غادي يمشي يجلس عند شي، وشي غادي يضيف عند شي، وما غادي تهزي لهم حتى لشي حاجه.
ماشي بحال انك كتهزي لهم الضياف ومصابهر يكفيك الشغل ومصابهر يجي اللي يعاونك وانت مقدوفه وانت هذا، ما كاين لا قدفه ولا حتى شي حاجه، كل شيء قايم به الله سبحانه وتعالى. الملائكه زوري اللي بغيتي ويزورك اللي بغى ويجلس عندك 100 عام ومليار عام اللي بغى، مرحبا بالجميع، اتساع موجود والخير موجود وما كاين لا شقه ولا خدمه، انت تحبي مشي لعندهم وما يبغيو يجيو لعندك، الخير كله يا الاخوات. يعني كاع الحاجه اللي هنايا وحنايا مطبوخين منها ومشرشمين منها ومفقوصين من جهتها وهازين لها الهم، داكشي كله ما غاديش يكون تما باذن الله. حليهم وشارتهم أساور الذهب واللؤلؤ، على الرؤوس ملابس التيجان، غلمانهم ولدان مخلدون كأنهم لؤلؤ مكنون. نعم، إذا الحلي أساور الذهب واللؤلؤ غادي تلبسي اللي تحرمتي هنا من الدبالج ومن المضمه ومن التاج ومن الخاتم المعتبر، شريتي مثلا هي المزور وشريتي مثلا هي الرخيص ولا ما عندكش ما كسبتيش حتى داكشي، معليش يمكن يلبس لك يدك من راسك حتى لتحتك وانت بالذهوبات، وماشي الذهب دابا اخواتي اللي مخلط وشي مثلا تقولي اش من ذوق هذا ولا داكشي ماشي هو هذاك، حيت دابا الناس المؤدبين تيقول لك تيديروا حاجه وحده في يديهم، تيديروا شي 10 ديال هذوك اللي ما كيفهموش، هما اللي كيديروا الشراس الكبيره وداكشي كبير وداكشي ماشي هو هذاك. تماك غادي تلبسي بالذوق ديال الله سبحانه وتعالى، هو اللي غادي يعطيك داك الاساور، هو اللي غادي يعطيك داك الخير كله، فغادي تكوني مشيكه ومزينه ومقاده واللي تشهيتيها كلها عندك واكثر منها وتبدلي. هنا الناس يبدلوا، هنا شحال من وحده عندها ماشي مضمه، وحده عندها جوج وثلاثه، كتقول لك هذه النهار الضياف وهذه النهار الحطره الكبيره وهذه النهار العادي وهذه هذا، فتماك غادي عاوتاني كذلك تبدلي وتحيدي داك الشيء كله وعاودي يصيفط لك يعطيك حاجه اخرى وعاوتاني، والخير كله هير كاين وهير كثير. فاللهم لك الحمد ولك الشكر على كل هذه النعم وهي لا تعد ولا تحصى. نعم، قلنا على رؤوس تيجان، كل شيء غادي يلبس تيجان، كل شيء مولك مع راسه، كل شيء غزال ذكورا واناثا ان شاء الله، ودائما غادي يطوفوا الولدان المخلدون كانهم لؤلؤ مكنون. نعم، عرائسهم وازواجهم، كي دايرين الازواج ديالهم؟ الكواعب الاتراب، صغيره وشابه وزويونه ومقده ورشيقه وانيقه وطيبه وغزاله وفنه وتتحمق، التي جرى في اغصانهن ماء الشباب. فكيفاش داير الوصف ديالهم؟ بعض الوصف ديالهم: الثغور لؤلؤ منضوم، والخدود تفاح وورود، والعيون احسن سواد في اصفى بياض. الا شفتي الفم ديالها، الثغر ديالها هو الفم يعني ديالها، السنان كيفاش دايرين تقولي هذه انت هذا اللؤلؤ المنضوم مرصع ومقد، تقولي لؤلؤ احدى لؤلؤه. الا ضحكات الجنه كلها كتمشي وتجي بحال شي برق اللي مشى في الجنه، باش الا ضحكات وحده من النساء للزوج ديالها. سبحان الله، ما كاينش سنان هادو ما مقادينش ولا خصنا طبيب سنان ولا عاد نعاودوا ولا نديروا السلك، ما كاينش هادشي الاخوات، كاين غير كلشي جميل، كلشي تيحمق بالجمال. كي دايرين الخدود تقولي التفاح وتقولي هذا الورد والتفاح. وكيف دايرين العيون؟ احسن سواد، العينين يا الاخوات داك السواد اسود مسقم، والبيض عاوتاني بيض نازل في البيض مسقم وواسعين وكبار، اصفى، احسن سواد في اصفى بياض. كلما نظر إليها ملأت قلبه سرورا، وكلما حدثته ملأت أذنه لؤلؤا منظوما ومنثورا. محيطة تهضر مع راجلها بحال الا بالنسبه له بحال الا تقولي انت هذه ماشي الغنى وهذا ماشي الشعر وهذا ماشي الكلام الحلو، تقولي اللؤلؤ هذا منظوم منثور، حتى تهضر حتى تحل هي فمها باش تهضر معاه. واذا برزت ملأت القصر والغرفه نورا. وحده فيهم هي تتبان تتمشي وتجي الجنه كلها والغرفه كلها بالنور، حيت ما كاينش تريات يا الاخوات، ما كاينش تريه ولا الفنار ولا هذه تريه كبيره ولا هذه هربوله صغيره ولا هذا هر، لا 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 لا، تماك ما كاينش النور وما كايناش الشمس، منوره بنور الله وبالجمال ديال اهل الجنه. فقلنا محيت هي كتبان تتبرز وحده من نساء اهل الجنه تتملا القصر كله والغرفه كلها نورا. هن الخيرات الحسان اللاتي جمع لهن بين الحسن والإحسان. وهذا الشيء ماشي هي المنظر الفوقاني، الحسن والإحسان، زوينة من الداخل وزوينة من على برا، أخلاقها راقية جدا، كلامها منقي جدا جدا جدا، كل ما فيها زويون، حتى حاجة ما فيها شيء عيب. فأعطينا جمال الباطن والظاهر، فهن أفراح النفوس وقرة النواظر، هن العرب المتحببات إلى الأزواج بلطافة التباعل التي تمتزج بالروح أي امتزاج. نعم يا الأخوات، يعني بقوت لي غادي يحبها وتعجبه وما حتى شي حاجة ما فيها اللي غادي يتعيبها وحتى شي حاجة ما فيه اللي غادي تعيبه، فغادي يكون واحد الحب بيناتهم يعني وامتزاج كبير جدا جدا جدا، تمتزج بالروح أي امتزاج. أما عن يوم المزيد يا الأخوات فذكرنا بعض نعيم أهل الجنة.
والنعيم الكبير اللي غادي يوصلهم من بعد هذا الشيء كله، من بعد ما ياكل الماكله والشراب واللباس والشيكي والقصر والغرف والولدان المخلدون والانهار والخير كله والجواهر والحب ديال الزوج ديالها والعطف ديالو والموده والتفاهم والوئام بيناتهم. فوق من هذا الشيء كله كاين يا الاخوات شي حاجه اللي كبيره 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 كبيره، غادي نذكروا يوم المزيد. اما عن يوم المزيد وزيارة العزيز الحميد ورؤية وجه المنزه عن التمثيل والتشبيه. شكون هو؟ الله سبحانه وتعالى. كما ترى الشمس في الظهيرة والقمر ليلة البدر كما تواتر عن الصادق المصدوق النقل فيه. قدنا سيد النبي غادي نشوفوا الله سبحانه وتعالى. حنا أخواتي حنايا أمنا به هنايا وما شفناهش وتنحبوه، شفناه بالقلوب ديالنا، حنا مأمنين به وكنشعروا بأنه حدانا ومعانا فين مشينا وفين جينا، وكنحاولوا أننا نستحيوا منه، أننا نتأدبوا معاه، ولكن غادي نشوفوه عيانا بيانا في الجنة. وأهل الجنة ما غادي تعطى لهم حتى شي نعيم كبر من النظر إلى وجه الله الكريم. واحد العالم عاد سمعته هذه الأيامات في التلفازة تيقول لك أنه نظرة وحدة في الله سبحانه وتعالى مولاها غادي يدوب 50 عام نشوة من نظرة وحدة إلى الله الكريم. سبحان الله يا الأخوات، ولله المثل الأعلى. إلا كنا هنا كنخرجوا للطبيعة والإنسان ما كيسخاش يدخل منها وكتبقى فاهية في ديك المناظر اللي كنشوفوا مثلا في تحت البحر، ديك الحيتان، ولا في الألوان ديال الطيور، ولا في مخلق الله من الورود، وكتبقى فاهية في الطبيعة، وهذا خلق من خلق الله، فكيف بالخالق سبحانه وتعالى. إلا كانوا أخوات يوسف يا الأخوات، دوك النساء اللي مذكورين في قصة يوسف، محيت شافوا سيدنا يوسف فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. شافوا بشر بحاله ولكن بقوا الحسن اللي عطى الله الجمال، قطعوا يديهم بلا ما يشعروا، بقوا مبهوطين فيه. فكيف بالنظر إلى وجه الله الكريم؟ فاللهم لا تحرمنا منه برحمتك. فاستمع يوم ينادي المنادي يا أهل الجنة إن ربكم تبارك وتعالى يستزيركم فحي على زيارته. غادي ينادي منادي في أهل الجنة، نوضوا يما للجنة، نوضوا، ربي تيطلب منكم زوروه، نوضوا غادي تمشيو تزوروا الله سبحانه وتعالى. فيقولون سمعا وطاعة وينهضون إلى الزيارة مبادرين. كل شيء غادي يسبق وغادي يطير، لأنه حتى شي حاجة ما كيتسناوها أكثر من داك الشيء اللي عندهم إلا النظر إلى وجه الله الكريم. فإذا بالنجائب قد أعدت لهم فيستوون على ظهورها مسرعين. غادي يجيبوا لهم المراكب، علاش غادي يركبوا؟ ما كاينش التماره، ما كاينش غادي تمشي على رجليك، ما كاينش يا الاخوات. غادي يجيبوا لهم النجائب والمطايا، كل واحد حسب الايمان ديالو، حبه لله. داك اللي كان تيذكر الله هنا بزاف وقلبه ينبض بحب الله وعقله يقر بوحدانيه الله، وكل خليه منه وكل ذره منه تتحب الله، داك الانسان اللي مشطون بالله ومشغول بالله وديما قلبه مع الله، اكيد غادي ان شاء الله النجائب اللي غادي يركب عليها والمطايا اللي غادي يركب عليها باش يمشي يشوف الله غادي تكون شكلها عجيب وغريب جدا. نعم، وعلى قدر شحال حبيتي الله وشحال اشتقيتي الى لقاء الله شحال غادي تشوفي الله في الجنه ان شاء الله. اخواتي كاين اللي غادي يشوفوه بكره واصيله، كاين اللي مره اللي غادي يشوفوه حسب الاعمال. داكشي باش داكشي يكونوا من دوك اللي تيتسابقوا وسيقولنا ربي سبحانه وتعالى وفي ذلك فليتنافس متنافسون. نعم، فقلنا غادي يجيوهم دوك المطايا وغادي يستووا على الظهور ديالها مسرعين، وغادي يركبوا باش غادي يمشيو لاش باش يزوروا الرحمن سبحانه وتعالى، حتى إذا انتهوا إلى الوادي الأفيح الذي جعل لهم موعدا وجمعوا هناك فلم يغادر الداعي منهم أحدا. أمر الرب تبارك وتعالى بكرسيه فنصب هناك، واحد البلاصة في واحد الواد سميتو الواد الأفيح، تماك غادي تنصب الكرسي ديال الرحمن وتماك غادي يتجلى العباد ديالو إن شاء الله. ثم نصبت لهم منابر من نور ومنابر من لؤلؤ ومنابر من زبرجد ومنابر من ذهب ومنابر من فضة. وغادي يجلسوا يا الاخوات كل واحد واش من منبر، كاين اللي جالس على المنبر ديال الذهب وقل منه المنبر ديال الفضة، وحسن منه المنبر ديال اللؤلؤ، وحسن منه المنبر ديال النور. سبحان الله، دائما حسب القيام والصيام والصبر والاعمال الصالحه والطاعه وحب الله والحياء من الله، بالاعمال تنتقسموا هذه الدرجات يا الاخوات. كل شيء غادي يدخل الجنه برحمه الله، ولكن الدرجات ديالها ان شاء الله تيتقاسموها الناس باش بالاعمال الصالحه. نعم، وجلس أدناهم وحاشاهم أن يكون فيهم دني على كتبان المسك لا يرون أن أصحاب الكراسي فوقهم في العطايا. تا واحد ما غادي يجي يحسد من الآخر ويقول لي وشوف أنت يا هذاك فين جالس، وعلاش أنا ما نجلسش في المنبر ديال النور، مال هذا جالس في اللؤلؤ، مالي أنا جالس في الفضة. ما كاينش الحسد، ما كاينش الحقد، ما كاينش الغيل، كيعرف كل واحد فيهم بأنه ما تيشوفش ما احسن منه، بالنسبة له هو داك الشيء اللي عنده فوق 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 ما كان تيتصور له الخيال ديالو، بالنسبه له ما كاينش ما احسن منه في النعيم، ومع ذلك راه كاين ما احسن منه في النعيم. واخا الاخوات، نعم، حتى اذا استقرت بهم مجالسهم
واطمأنت بهم أماكنهم نادى المنادي يا أهل الجنة إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه فيقولون ما هو ألم يبيض وجوهنا ويثقل موازيننا ويدخلنا الجنة ويزحزحنا عن النار فبينما هم كذلك إذ سطع لهم نور أشرقت له الجنة فرفعوا رؤوسهم فإذا الجبار جل جلاله وتقدست أسماؤه وقد أشرف عليهم من فوقهم. هما هكاك قال لهم منادي نوضوا تكلموا، نوضوا تشوفوا شنو غادي يزيدكم الله. قالوا له قال له ما يزيدنا إلا النار وزحزحنا عنها ودخلنا الجنة برحمته، عطانا هذا النعيم المقيم، عطانا الخلود، عطانا الخير كله، شنو بقى لنا ما غادي نزيدوا. قال يا أهل الجنة جللهم الله سبحانه وتعالى وقال لهم سلام عليكم سبحانه. فلا ترد هذه التحية بأحسن من قولهم اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فيتجلى لهم الرب تبارك وتعالى ويضحك إليهم ويقول يا أهل الجنة، فيكون أول ما يسمعون منه تعالى أين عبادي الذين أطاعوني بالغيب ولم يروني فهذا يوم المزيد. فيجتمعون على كلمة واحدة قد رضينا فارض عنا. أول ما غادي يسمعوا من الله سبحانه وتعالى من بعد يردوا التحية باش بيقولوا له اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام، يقول لهم فين هما العباد ديالي؟ عبادي أخواتي العبودية لله شرف. حاولي تكوني فعلا أمل الله، يحاول الزوج ديالك وليداتك يكونوا عباد، بغينا نكونوا عباد حقيقيين لله. وما تعلمت العبيد أفضل من التوحيد. كوني موحدة وكوني آمة وكوني متواضعة لمنهج الله وعبده مسقم يا الأخوات باش تفوزي بهذا الثواب العظيم إن شاء الله. فين هما عبادي الذين أطاعوني بالغيب؟ كوني من ديك اللي عمرهم ما تمردوا على منهج الله. ما كاينش وما نعرف هذا الشيء واش كاين ولا ما كاينش، ما عرفت هذا الشيء ما تيقولوا الناس احنا تنتسناو احنا تنشوفوا. لا، يكون عندك اليقين، يكون عندك ايمان شامل وكامل وراسخ وثابت وتزحزح الجبل وما يتزحزحش الايمان ديالك. انت ما عندكش حس الشك ولا الارتياب لا في الجنه ولا في النار ولا في الجزاء ولا في الثواب ولا في العقاب ولا في سؤال نكر ومنكر ولا في الملائكه ولا فهمتوا الاخوات؟ يكون عندك ايمان امنتي بالغيب. هادو هما اللي غادي يفوزوا بهذا الخير. اين عبادي الذين اطاعوني بالغيب؟ خافوا منه هو تيشوفهم وما تيشوفوش، واستحيوا منه هو تيشوف وما ما تيشوفوش. ولم يروني فهذا يوم المزيد. فيجتمعون على كلمة واحدة، كلمة واحدة غادي يقولوا رضينا يا رب، يرضى عنا، احنا بغينا كي ترضى علينا، احنا يا تنحبك وتنحبك وتنحبك. فيقول يا أهل الجنة إني لو لم أرضى عنكم لم أسكنكم جنتي. الرضا ديالي راه فزتوا به، كل ما كنتش راضي عليكم كاع ما ندخلكم الجنة، راك راضي عليكم. هذا يوم المزيد فاسألوني شنو بغيتوا نزيدكم. فيجتمعون على كلمة واحدة أرنا وجهك ننظر إليك. يا ربي بغينا نشوفوك، يا ربي حبيبي بغينا نشوفوك، يا ربي عطيتينا كل شيء ما بغينا والو، ما تنطلبوا حتى شي حاجه، ياك راضي عنا رضا الله سخط. بعد حاجه وحده كنطلبوها دابا هي تجلنا لنا ونشوفوك يا ربي حبيبي بغينا نشوفوك. فيكشف لهم الرب جل جلاله الحجب ويتجلى لهم فيغشاهم من نوره ما لولا أن الله تعالى قضى أن لا يحترقوا لاحترقوا. حيت يتجلى لهم بالنور ديالو يا الاخوات، كون ماشي ربي انه عطاهم العيون باش يمكن لهم يشوفوه والثبات باش يمكن لهم يثبتوا قدام النور ديالو، لو كان يتحرقوا بقوه النور ديالو سبحانه وتعالى، شويه من النور ديالو يتحرقوا به، ولكن ربي غادي يحفظهم انهم ما يتحرقوش ويتمتعوا فقط بالنور وبالنظر الى وجه الله الكريم سبحانه وتعالى. ولا يبقى في ذلك المجلس احد الا حاضره ربه تعالى محاضره، حتى انه يقول يا فلان أتذكر يوم فعلت كذا وكذا، يذكره ببعض غدراته وفجراته في الدنيا، فيقول يا رب فلم تغفر لي، فيقول بمغفرتي بلغت منزلتك هذه. غادي يذكر الله ويقول له تعقل نهار درتي كذا وكذا، يقول له ربي وماشي غفرتيني وتبتي عليا وحفتيني من النار ودخلتي لي الجنه يا ربي. فتيقول له صافي انا يا تنقول لك وراني غفرت لك وسمحت لك، داكشي باش بلغتي هذه المنزله هذه. هو اخواتي ماشي عتاب، هو متعه، هو الكلام مع الله ديما متعه ان شاء الله. فهمتوا الاخوات؟ واخا غادي يفكروا بالغدارات صافي هو امن، هو دخل الجنه برحمه الله، وما عمر شي واحد اللي غادي يدخل الجنه يعاود يخرج منها. هما اللي النار يخرجوا من النار باش يدخلوا الجنه، اما اللي يدخل الجنه عمره ما يخرج منها. فهمتوا الاخوات؟ فاذا هو متاع، هو لذه للاستماع الى ديك المحاضره مع الله سبحانه وتعالى. قال لك فيا لذه الاسماع بتلك المحاضره، ويا قره عيون الابرار بالنظر الى وجهه الكريم في الدار الاخره، ويا ذلة الراجعين بالصفقة الخاسرة.
شي غادي يتنعم وغادي يفرح وغادي يسعد وغادي داك السعاده ما تتعدلها حتى شي سعاده، انه غادي يسمع الكلام ديال الله وينظر الى وجه الله وعايش في الجنه وخلود فيها وامن ان شاء الله. وشوفوا الصفقه الخاسره، يا دله الراجعين بالصفقه الخاسره، اللي كانوا هنا مترفين وكانوا ما تيستحياوش من الله وما تيتادبوش معه وما تيامنوش به اصلا وما تيوحدوش وتيشركوا به ودايرين ما بغاو مطلوقين في العدير، واللي يهضر معهم ما تيتيقوش وقباح وفيهم الحقد والحسد والغل والكراهيه والبغضاء وما يسواو شاي وملحدين ومترفين وفسق وفجار ومنافقين، هذوك الله يسر غادي يرجعوا بالصفقه الخاسره. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، اللهم ما اجعلنا منهم. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. حسبنا الله ونعم الوكيل. أخواتي كل شيء غادي يتقاضى، هذه دار العمل. هادشي اللي تندورو دابا حنايا ديال تنشوقوا بعضياتنا لبعض الجنه وكنجيبوا شويه ديال الوصف ديالها. اخواتي قلت لكم هي مثل الجنه، اما الحقيقه ديالها ربي اللي عالم بها اللي خلقها سبحانه. فلاش ماشي باش نبقاو فاهيين وكنصنتوا وتنتحاجاو وحيت نمشيو ونساو، لا، بغينا نشمروا، بغينا نخدموا، بغينا نوجدوا، بغينا يا الاخوات نكدوا ونجتهدوا باش ان شاء الله هادشي اللي كنا كله يكون من النصيب ديالكم اكثر منه باذن الله. واخا يا الاخوات، اذا شميري يا بنت الناس، عندك يفوتك العمر ديالك ويمشي منك الشباب ديالك، واغتنمي 5 قبل 5. ما حدك صغيره وما حدك شابه وما حدك حيه وما حدك عندك شويه ديال الفلوس ما تنفقي وما عندك وما حدك وما حدك. ايوا الليل ما ليل، كل نهار ما نهار كنتي كي ديك النميله كتخدمي كتجمعي كطمي كتوجدي كتخبعي عند الله وتمشي ترتاحي ان شاء الله. اخواتي، الا انه اللي تيفقس فينا وهو كنشوفوا الكثير فينا الكثير ما تسوقش لهاد الهضره هذه، ما تيقراش القران باش يفهم هذا الشغل هذا، ما عندوش به اليقين، عنده تذبذب في الافكار ديالو. فالكثير فينا مشغول فقط بلقمه العيش، عطيه ما ياكل، ما يدخل البطن ديالو، اش غادي ياكلوا الولاد، اش غادي تاكل المراه، شنو غادي ندخل من نفقه. مشغولين الاكثريه فينا باش بلقمه العيش، بغذاء البدن. فاين غذاء الروح؟ اين العلم؟ متى سنلحق بركب العصر؟ وحدين اخرين الاخوات فين وصلوا؟ اخترقوا الافاق، ما خلاو ما قراو ما تعلموا وهما تيجيبوا لنا داك العلم حتى لقدامنا، مصابحنا نصنتوا له، نشوفوه ونقراوه ونفهموه، ماشي حنا اللي تنمشيو نبحثوا. مصابين البحوث اللي كيديروا وحدين اخرين مسخرهم الله لينا، نقراو حنا ونتفقهوا فيها ونتعلموا باش نسبحوا الله ونعظموا الله ونقروا الله ونقولوا شوفوا الخالق، شوفوا الخالق شنو خلق، هذا تيتعصى هذا الخالق هذا لا يستحيا منه هذا الخالق هذا. ولكن الانسان اللي ما تيقدرش العظمه ديال الله داير ما بغى مطلق في العدير. بحال واحد ديال الاخوات تلاقى بواحد العالم بدا تيمسحو وتيهضر معاه، قال له شوف انا ما تحتاج تقول لي، انا ما تنخافش من الله وما عنديش وما كنخافش من النار وهذا الجنه ولا النار، هادشي اللي كتقولوا كله انا بالنسبه لي ما مامنش به، ما لذلك ما دخل لي لا رعب ولا خوف ولا هزهم ولا مقلق ولا تيطير لي النعاس من هذه الناحيه، انا مهاني مع راساتي. قال له شنو؟ قال له العالم، قال له ايه هادشي اللي كتقول باين فيك، خصك تكون هكا، انت المفروض تكون هكا، ماشي تكون ماشي هكا. قال له علاش تقول لي هاد الهضره؟ ما فهمتك شنو بغيتي تقول. قال له غادي نعطيك مثال وانت تفهم. شنو هو المثال اللي عطاه؟ قال له غادي نحطوا وليد صغير في واحد الحقل ديال الزرع، وهذا الوليد غادي يجي لحداه تعبان. واش الوليد الصغير غادي يخاف من التعبان؟ ما كيعرف شنو هو التعبان، يمكن له يحط يده فم ديال التعبان، يمكن له يداعب التعبان، ما عرفش بان داك التعبان فيه السم وداك السم تيتقتل وبانه الا قاسو راه هو يطير فيه. ما تيفهمش الوليد، ما يخافش، يبقى حتى تيضحك، والتعبان حيت ما غاديش يتقاس بشي سوء يمكن يمشي في حالته ويخلي الوليد في امان. فقال له حتى نتايا بحال هذا الوليد اللي ما سايقش الخبار، الخطر كله تيتسناه وحداه وقريب له، ولكن ما فهموش وما عرفوش لا يقيم له وزنا، مهاني الدنيا هانيه هكاك. انت قال له انت ما مامنش بالله وما كتعرفوش وما قاري والو ما فقه والو، فالمفروض انك خصك تكون نيت بحال هكا ما خايفش. اما شكون اللي غادي يخاف؟ ما تيقول لك ما في الهم كاين اللي تيفهم يا الاخوات. شكون اللي غادي يخاف من النار ومن عذاب القبر ومن سؤال نكير ومنكر ومن جهنم ومن الوقوف بين يدي الله ورد المظالم الى اهلها والطول ديال يوم القيامه؟ اللي قرا، اللي فهم، اللي تفقه. ربي تيقولنا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ انما يتذكر اولو الالباب. اللهم اجعلنا منهم. تنطلبوا من ربي فقهنا في الدين، تنطلبوا من ربي نتعلموا ونتفقهوا، ما نبقاوش هكا ما كنفهموا حتى شي حاجه. اخواتي، الا بغيتي النعمه ديال الاخره ان شاء الله تنالك برحمه الله، قلنا خصنا نخدموا ونجتهدوا. وإلا بغيتي النعم ديال الدنيا يخليها لك الله، خصك تعرفي بانه بحالاش نعمتياش. ما كنهضروش على الماكله والشراب واللباس والبني وعلي، تنهضر لك على نعمه القيام ونعمه الصيام ونعمه الحجاب ونعمه غض البصر ونعمه كف اللسان ونعمه حسن الخلق ونعمه طاعه الزوج ونعمه تربيه الابناء ونعمه ولايه الله ومعيه الله
وحفظ الله لك سبحانه وتعالى. النعمة يا الأخوات تصوري عندها لسان، غادي نحاولوا نتصوروا كأن النعمة لها لسان. شتا تقول النعمة؟ النعمة شتا تقول باللسان ديالها؟ كتقول له يا ربي، يا ربي لا ما تخلي لي لها، يا ربي لا تحيدنيش عليها. شكون هذه اللي كتهضر؟ النعمة. النعمة بقوة اللي انت كتشكري الله عليها وكتوظفيها فيما يرضي الله وكتردي النعمة إلى المنعم وكتقولي شي هادشي بذكائي، هادشي برحمة الله. النعمة كتمنى تبقى لك، تقول له يا ربي لا تحيدنيش عليها، يا ربي تخليها تتمتع بيا، راها كتوظفني فيما يرضيك، يا ربي لا تحرمهاش مني. والعكس صحيح، النعمة حيت ما تتوظفش بما يرضي الله، النعمة كتغضب، ما كيعجبهاش الحال، كأن لها لسان تيقول الله سبحانه وتعالى يا ربي ترفعني عنها، يا ربي هذه راه ما عرفتش بالقدر ديالي، راه بالنسبة لي لها عطيتيها ولا ما عطيتيهاش، تنعمت ولا ما تنعماتش، راها سواء بالنسبة لها، فيا ربي لا تخلينيش ليلها. فأخواتي الا بغيتي النعمة ديال الدنيا تبقى لك، اجتهدي وظفيها فيما يرضي الله وحمديه وشكريه. شتي غادي نقول لك بيني وبينك، أنا تنوصي نفسي وتنوصيك بأنك ما تشكريش من الحمد والشكر ديالو سبحانه وتعالى. حمدي على الكبيرة وعلى الصغيرة، وفي السراء وفي الضراء، وفي الخلوة وفي الجلوة، وبالليل وبالنهار، وعلى الكبيرة وعلى الصغيرة، وعلى كل شيء غدا وتتحمدي غدا وتتشكري، وربي تيقول لك شحال ما شكرتي لي شحال ما غادي نزيدك ونخلي لك ديك النعمة ونعطيك اللي ما عمرك ما تمنيتيها في الدنيا، وعاد هذا النعيم المقيم في الجنة إن شاء الله. أخواتي بغينا تكون عندنا رغبة وتكون عندنا مبادرة وتكون عندنا جرأة وتكون عندنا مواصلة. سمعوا هذا الربعة اللي قلت لكم: رغبة، مبادرة، جرأة، مواصلة. رغبة في الجنة، داكشي باش غادي نخدم ونوجد ونجتهد ونصبر ونصابر ونرابط. رغبة. وتكون عندي مبادرة، انا بغيت الجنة ولكن غادي نبقى ناعسة متكية، الكسل والشخير الليل وفضول الطعام وفضول الكلام وفضول المنام وفضول النظر والمخالطة، لا، ولا بد ما غادي ندير غادي ندير لراسي واحد الحدود غادي نوقف عندها، وغادي نقل راسي من ما حرم الله ونعطي داكشي لنفسي داكشي اللي تيحب الله. اذا رغبة، مبادرة يعني التشمير، جرأة على طلب العلم، جرأة على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، جرأة في كل ما يرضي الله سبحانه وتعالى، ومواصلة. ماشي عاوتاني نبدا غير شويه الشهر الاول ولا الثاني، انا تعلمت، انا بديت تنحفظ القران، بديت نتعلم الاحكام، ما قديتش على هذا الشيء، ما عجبنيش، درت الحجاب شهر شهرين ما عجبنيش الحال حيدته، لا، قلنا رغبة، مبادرة، جرأة، مواصلة. ونجمعوا هاد الربعه في كلمه واحده: رمجم. الراء ديال الرغبه، والميم ديال المبادرة، والجيم ديال الجرأة، والميم ديال المواصلة. ولا كانوا عندك هاد الربعة واجتهدتي إن شاء الله بإذن السميع العليم تعيشي سعيدة في الدنيا وتعيشي سعيدة إن شاء الله في الآخرة برحمة من الله سبحانه وتعالى. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. فاللهم برحمتك وجودك وكرمك اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخشاك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسعادة والصحة والعافية، وأن تستر عوراتنا وتؤمن روعاتنا وتصلح نياتنا وذرياتنا. ونسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ونعوذ بك اللهم من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام ومن منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم من أراد بنا السوء فأكفناه بما شئت، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفانا مسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم بنصرك واحفظهم بحفظك وكن لهم مؤيدا وظهيرا. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبي الهدى والرحمة وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.